صحيح مشروعي صغير، بس الحمد لله وشكر، الحمد لله على كل حال. والاكله هاي صحية، ما بدهونات ولا شيء، الاكلة هاي يختلف عن كل الاكلات السليمانية. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي حمودي. هلا 2000 دينار تسوي له وجبة مرتب. حبيبي حمودي، اول شيء على حسابنا اليوم، وثاني شيء اسوي لك شيء يومية تجينا. يلا ان شاء الله. هاي اكله تركيه، تمن وحمص وفوقات دجاج مفلس. ما شاء الله. واضح؟ هيك يجي طبق. اني من 2013 هنا بشارع سالم سوالكا. صحيح مشروعي صغير، بس الحمد لله وشكر، الحمد لله على كل حال. او عندك زباين خاص يجوك يوميا؟ ايه يوميا يجوني، الحمد لله وشكر، عندي زباين من 2013 يجوني لحد هسه، الحمد لله وشكر. العالم راضي عن الاكلة مالتي. والاكله هاي صحية، ما بدهونات ولا شيء، الاكلة هاي يختلف عن كل الاكلات السليمانية. يعني حتى اللي مرض هم يقدر ياكل هاي الاكلة. ايه الحمد لله، كل واحد يقدر ياكلها. اكله هاي ما بدهونات ابد. كم حجم عندك مع هذا الوجبة؟ عندي هاي اصغر شيء. هذا اصغر شيء. ايه، وعندي هذا وسط وكبير. ايش قد سعر الوسط؟ الوسط ب3 والكبير ب4، هم فوق الدجاج. اكله هاي صحية، يعني يستاهل. وين عنوانك بالسليمانيه؟ عنواني بشارع سالم سوالكا، مقابل وين مقابل؟ مقابل كافتيريا فايلوت، هاي اللي بسف بيت اغا. كلش عاشت ايدك حبيبي، وربي يوفقك، وان شاء الله هالمرة من اجي اصورك مشروعك راح يكون احلى مطعم من السليمانية. حبيبي حمودي، شرفنا ونورنا على راسي. هلا بك حبيبي. Makine bir de. كلش عاشت ايدك على النظافة وعلى الاكل الطيب. حبيبي، وربي يوفقك ان شاء الله هالمرة من اجي اصورك تفتح مطعم. حبيبي اشكرك، نورونا وشرفونا وكل من يجينا. Makine bir de.